المفروض اقول لك انت حلو، انت كلب حلو بتعمل فيفي، كل البيت مليان فيفي، وتطلع الكرسي الاحمر ليه؟ يو شودنت، مش المفروض تعمل كده، صح ولا لا؟ صح ولا لا؟ ما ينفعش، ده كده امبولايت، ده كده امبولايت، ده كده امبولايت. ايوه كلب امبولايت، اولا مفيش اي سبب يخليك تبهدل الدنيا كده، صح ولا لا؟ وباب الجنينه مفتوح والبيت كله مفتوح وباب المطبخ مفتوح وانت ما تقف كده انا هصالحك؟ نيفر نيفر، عشان ده مش كرسي ولا كرسيين، البيت كله البيت كله تبي. انا هغير اسمك هسميك تبي كده، غلط وانت عارف غلط وفاهم واقف متذنب كده عشان انت مش معايا. وايه ده؟ وانت فاهم فاهم كلامي كله بتفهم؟ لا لا مش هيهمني اللي انت بتعمله ده، مش هيهمني خالص خالص خالص. لما تعمل كده 100 مره وما توقفش كده بقيت عمرك كله عشان ده it wasn't the first